أيام احتلال بريطانيا للهند قاموا بسرقة كنوزها، وقتلوا المتظاهرين بها، وشخص من المتظاهرين بقي على قيد الحياة، فذهب عند الملك أزادسي الذي أنجب ولدا في تلك اللحظة، وأخبره بالذي حصل، وقبل أن يقوموا بتهريب الكنوز إلى بريطانيا، جاء الملك أزادسي بحصانه وقتل العساكر البريطانية، ودمر الدبابات ولحق الطائرة التي توجد بها الكنوز، وقام بالاقتراب منها ورمى عليها حبلا وربط الحبل بعمود وقام بتوقيفها، ومسك قائدهم وقتله انتقاما للمتظاهرين الذين قتلهم. واجتمع القادة البريطانيين، وصرحت لهم الملكة هيلينا أن الذي جرى هو رد فعل للملك أزادسي للإجرام الذي قمتم به. ورد شخص منهم اسمه داير وقال لها أزادسي قتل قائدنا وخاف وهرب. وتفاجأوا لما رأوا أزادسي جاء عندهم، وقال لهم أنه سيقتلهم جميعا جزاء لما عملوه بالهنود. وضرب العساكر وتوسلت له الملكة هيلينا بأن لا يقتلهم، ووعدته أن الحكومة البريطانية ستحاسبهم. وقبل ذهاب أزادسي واحد اسمه شمان ضربه بالنار في ظهره، وأزادسي أخذ سهما من العساكر وضربه على كتفه، فأصبح أزادسي مصدر إزعاج للبريطانيين. فجاء لمعالجة شمان طبيب خائن اسمه هاري، وقال له أنا أستطيع أن أساعدكم بالقبض على أزادسي، لكن بشرط أن تعطوني ذلك القصر. وقال له أن أزادسي مصاب بالرصاصة على ظهره، لذلك سيطلب مني معالجته، وأنا سأحقنه بمنوم مما سيسهل القبض عليه. ووافقوا البريطانيين، وقبل أن يقوم بحقنه، شك به الحصان بادل فضربه، وأخذ حقنة ثانية وحقن أزادسي وذهب. فأحس أزادسي بدوران. هاري أعطى الجنود البريطانيين إشارة بالهجوم، ومن قوة أزادسي الحقنة لم تؤثر عليه، وقال لزوجته أن تأخذ ابنه على الحصان وتهرب. وقبل ذهابهم أخذ سكينا وكتب اسم مارد على صدر ابنه، وودعهم وذهبوا، وبدأ بمقاتلة العساكر، ورموا عليه قنبلة، فقبضوا عليه، وبدأ الحصان بادل بضرب العساكر لتهريب زوجة أزادسي وابنها مارد، وتبعوها العساكر فوضعت ابنها في سرير بالقرب من دار أيتام، ولحقوها العساكر حتى وقعت من جبل، وظنوها سقطت وظلت ممسكة بجذع شجرة. ولما رجعوا لقتل مارد، جاء الحصان بادل وبدأ بضربهم وأخذ مارد وهرب، وأصاب شخص من العساكر بادل بالنار، وهرب الحصان بادل منهم وأخذ مارد وهرب به وذهب به عند عائلة ليس لديها أولاد. ولما رجعت أم مارد للمكان الذي تركت به ابنها لم تجده، فنادت على صاحب دار الأيتام وسألته، فأجابه بأنه لم يرى ابنها، وظلت تصرخ حتى أصبحت بكماء لا تستطيع الكلام. وأخذ الرجل مارد، ولما رجعت زوجته قالت له أنها رأت البريطانيين كانوا يريدون قتله، وأخذه الحصان منهم وهرب، فقال لها أننا لن نستطيع تبليغ الشرطة، لأن حياته في خطر. فقالت له زوجته سنقوم بتربيته كابننا. وقام البريطانيون بتكريم الطبيب هاري، وأعطوه القصر، وعينوه محافظ البلد، وربطوا أزادسي من يده وأرجله بالأحصنة لقتله. وأوقفتهم هيلينا وأرتهم قرارا من المحكمة بعدم قتل أزادسي، وحكمت عليه المحكمة بوضعه السجن مدى الحياة. ووضع بالسجن ومرت السنين، وكبرت روبي بنت الطبيب هاري، وأخذت سيارتها وكان معها حارسها. وعندما كانت مارة من الطريق، صدمت أم مارد الحقيقية بالسيارة، وعلقت أم مارد بالسيارة، فتم جرها بالسيارة، فرآها بادل بالصدفة، فحسس مارد بأن شخصا يحتاج للمساعدة، ولحق بها مارد، وسحبها وأجلسها بجانبه، وأوقف سيارة روبي وضرب الحارس، وطلب منها الاعتذار للمرأة التي سحبتها بالسيارة، وكانت هي أمه الحقيقية، لكن هي لا تعرفه وهو كذلك. ورفضت روبي الاعتذار فضربه الحارس من وراء ظهره، فبدأ مارد بضرب الحارس ووضعه بآخر السيارة وأقفلها عليه، ورجع لروبي مرة ثانية لتعتذر لها،
فقالت له: لماذا أنت مهتم بها؟ هل هي أمك؟ فأجابها بأن كل الأمهات بالهند يعتبرهم أمه، وأجبرها على الاعتذار لها. وأخذ مارك تلك المرأة معه، فسألته روبي عن اسمه، فأظهر لها الاسم الموجود على صدره. ولما وصلوا للمدينة بادل ذهب بهم لدار الأيتام، ليفهم أم مارد أن الشخص الذي يوجد معها هو ابنها، وضرب الجرس. فنزلت أم مارد ونظرت للسرير، فتذكرت ما جرى لها، وطلع صاحب دار الأيتام وسأل عن ماذا يجري، فاعتذر له مارد عن الذي جرى. وصاحب المنزل تذكرها وقال له أن هذه المرأة تركت ابنها في هذا السرير منذ 25 سنة، ولما رجعت لأخذه لم تعثر عليه وبدأت بالصراخ، حتى أصبحت لا تستطيع الكلام. فمارد استغرب وسأل نفسه لماذا جاء بنا بادل إلى هنا، ولم يفهم أي شيء، لأن من قاموا بتربيته لم يقولوا له أنهم قاموا بتربيته، ولم يقولوا له أي شيء. ثم جاء شخص وقال له أن يلحق القرية، فطلب من ذلك الشخص توصيل تلك المرأة. ووصل ووجد أبوه وأمه واقفين أمام سيمون وجنوده، ولحقهم وأنقذهم. وراح موتي كلب مارد لسيمون وعضه في يده، وبدأ مارد بضرب العساكر، لكن تجمعوا عليه وربطوه، وبدأ الحارس بضربه وهو مربوط. وتحرك سيمون بالدبابة نحوه، ووصلت هيلينا وأنقذته في آخر لحظة. وجاء هاري عندها وقال لها أنه أعطى للقرية مهلة 24 ساعة ليتركها، فلم يسمعوا الكلام، وفي نفس الوقت لا يريدون المغادرة. فقال له مارد: أنت محافظ البلد، يتوجب عليك بناء مستشفيات ومدارس، وليس هدم البيوت. ولما رأته هيلينا يتكلم، قالت له أنه يذكرها بشخص اسمه أزاد سي، بنفس شجاعتك كان يدافع عن الهند بنفس طريقتك. وأمرت العساكر بإطلاق سراحه، وقالت لهاري بأنه سيقوم بإصلاح البيوت التي هدمها على حسابه. ومارد شكرها وذهب. ورأته روبي وأعجبت بشجاعته، وبعثت إليه ليأتيها إلى قصرها، وقالت له أنه سيكون حارسها الشخصي. فرفض مارد وقالت له: أنا لم أسألك، أنا آمرك. ودعت الحراس لإمساكه وقاموا بربطه، وبدأت بضربه، وكان مارد يضحك ويستفزها. وجاء هاري وقال لها: ماذا تفعلين؟ وقالت له روبي: سأعلمه الأدب ليتكلم بشكل جيد. فقال لها هاري: سنعمل حفلة اليوم، وسندعه مربوطا ونهينه أمام الناس. وعندما الحفلة بدأت جاء الكلب موتي عند مارد وقام بقطع الحبل، ولما روبي اقتربت منه أمسكها وهددهم بأنه سيقتلها إذا اقترب منه أي شخص، وحملها وقفز على الحصان بادل وهرب، وردها بعد ذلك لقصر أبيها. وذهبت روبي إلى منزله وطلبت منه المجيء في عيد ميلادها هو وأبوه وأمه. وكانت مختلفة روبي عن أبوها هاري، فذهب مارد لعيد ميلادها، بدأ بالرقص معها، فأمر أبوها الحارس بقتله، لكنها لم تصبه الرصاصة وأصابت مصباح كبير ووقع على روبي، وأصيبت روبي. فقال له أبوها: أنت سبب ما حصل، فاتركنا واذهب. لكن داير فكر في خطة وقال لهاري: يجب أن تحضره إلينا، وتعطيه مكافأة لأنه أنقذ بنتك، وعندها سيعرف الشعب الهندي أنه أخذ منك نقود، سيتهمونه بالخيانة ويخسر شعبيته. وعندما ذهب مارد عند هاري عرض عليه المكافأة، لكن مارد فهم خطتهم، فأشعل النار في النقود، ومسح بها وجه هاري، وبدأ بالاستهزاء منه، فأنقذته روبي، وقالت لأبوها: هاري لا يشرفني أن تكون أبي. فتعصب عليها هاري وضربها، فقال له داير: يجب قتل مارد. فقالت له روبي: لو جرى أي شيء لمارد، أنا سأقتل نفسي بعده. فقال له داير: هناك حل، سوف نزوج ابنتك لابن داني وسوف يربيها بشكل جيد. وداني كان شخصا ظالما، وجعل الشعب الهندي عبيدا لديهم، وبعث جنوده ليأتوا له بعبيد أكثر للاشتغال عنده. كان من ضمنهم أم مارد الحقيقية، لعمل سكة قطار جديدة.
وقاموا بربطهم ويضربونهم ويجبرونهم على العمل. وقاموا بتخدير روبي وبعثوها مع الحارس لداني. وعندما دخلت عليه وجدته يسحب الدم من الهنود. وعندما سألته: لماذا يقوم بهذا الشيء؟ قال لها الهندي الذي يتعب نقوم بسحب دمه حتى يتوفى، ونستفيد منه ونبعثه لجنودنا التي تحارب على الحدود. فضربته روبي على الذي يفعله. وقال لها داني: سنتزوج وسأعلمك كيف تعاملينني بشكل جيد. وظهر أزادسي عند داني وهو يطحن القمح الذي يعملونه خبزا للهنود. وكانوا يعاملونه بشكل قاس جدا. حتى الماء كانوا أحيانا يمنعونه عنه، حيث قال له داني: ليس هناك ماء، وإذا لم ترد الاشتغال فلا تشتغل، لكن المساجين سوف يموتون من الجوع. فقال له أزادسي: المطحنة التي اشتغلت 25 سنة ستظل مشتغلة لآخر يوم في حياتي. وداني منع عنه الماء وقال للحراس: أزادسي لا يشرب الماء إلا بإذني. وامرأته سمعت اسمه وعرفت أنه مسجون تحت الأرض، فراحت له ورأته وأنزلت إليه الماء، فرآها الحراس وأخذوها لداني، فأمرهم داني بربطها ويصعد أزادسي. وصعد أزادسي الذي لم يصعد من تحت الأرض منذ 25 سنة. وعندما رأوه الهنود بدأوا بالهتاف باسمه. فقال له داني: هذه المرأة أعطتك الماء من دون إذني، خذ الصوت واضربها. وأزادسي رفض وقال له: اقتني لأنني لن أفعل هذا. فقام داني بقتل شخص من الهنود، وقال له: إن لم تضربها سأقتل جميع الهنود. وأزادسي تأسف لها بأنه سيضربها، وأخذ الصوت وبدأ يضربها، وكان لا يعرف بأنه يضرب زوجته، ولم يكن راض عن ما عمله. وأرجعوه الحراس إلى مكانه. بعد ذلك هربت روبي من داني، وقام الحراس بملاحقتها، ووقعت من على الحصان وجاء مارد وأنقذها. ولما كان مار من الجسر الذي فوق البحيرة الطينية، وجد داني أمامه والحراس وراءه، ووقع في البحيرة الطينية. ولما أراد الحارس قتله، منعه داني من ذلك، وقال له: اتركه يغرق بالطين ويتعذب. وأخذ روبي وتركوه وذهب. لكن الكلب موتي أخذ حبل الحصان وقفز عند مارد، فظل يسحب مارد إلى أن خرج. وداني أرجع روبي لأبوها وضربها. وداني أحس بغيرة من مارد وقال: سأقتل كل عائلته. وذهب لأبيه وأمه الذين ربوه وظل يضرب فيهم. وأخذ أباه ورمى أمه في النار وحرق القرية بأكملها. وعندما رجع مارد لحق أمه قبل وفاتها، وحكت له عما جرى، وأفصحت له عن السر أنه منذ 25 سنة أنها ليست أمه، وأن الحصان بادل هو من أحضره، وهي لم تكن تنجب فتبنوه. وماتت، وحلف أنه سينتقم لها، وسيحول حياتهم إلى جحيم. وحرقها وأخذ ترابها ووضعه في قنينة ووضع معها ورقة، ووضعها في الماء، ودعا أن هذه القنينة أن تصل لأمه. وبالصدفة أبو مارد الذي رباه قابل أم مارد الحقيقية، وسألها: لماذا لا تأكلين؟ وكتبت له أنها صائمة، متمنية من الله أن ينجي زوجها من ما هو فيه. وقال لها أن زوجته كذلك صائمة، ولم يكن يعرف بأنها توفيت. ومرت القنينة من وراء أم مارد الحقيقية ولم تراها، ووجدها أبوه الذي رباه، فقرأ الرسالة الموجودة بها، فوجد مارد كتب: أنا مارد أمي التي توفيت. قبل وفاتها أخبرتني أنني لست ابنها، وأن الحصان هو من أحضرني إليهم، وسأظل أنتظر أمي الحقيقية بالمعبد. وعرف أن زوجته ماتت وظل يبكي، وسألته أم مارد الحقيقية لماذا يبكي، فأعطاها الرسالة، وعندما قرأتها قالت له أنها أمه. فأخذ أبوه بالتبني السكين من الحارس وأمرها بالهروب. وفي طريقها للهروب جاء لها شخص فضربه بالسكين، لكن قاموا بقتله، وهربت أمه وراحت له للمعبد. وأول ما رأت ابنها رجع لها صوتها وتكلمت، وحضنته وظلت تبكي. وتفاجأ هاري ومن معه بقرار الإفراج عن أزادسي، فقال لهم هاري: لو أن أزادسي خرج سيشكل لنا خطرا على حياتنا.
بعدها جاء الحارس قال لهم أن امرأة أزاد سي هربت. فداني قال لهم أن مارد بطبيعة الحال سيأتي لإنقاذ أبوه. لهذا سننتظره. وبالفعل ذهب مارد لإنقاذ أبوه. وقتل الحراس وعرف منهم مكان أبوه. وذهب عنده وقال له أنا ابنك مارد. وفك سلاسله. فعرف الحصان أنه ليس أزاد سي فضربه. فاستغرب مارد وقال للحصان بادل: إن الذي تضربه هو أبي. وعندما التفت وجد أبوه يصوب عليه المسدس. وأزال قناعا كان يرتديه فوجده سيمون الذي كان يرتدي قناعا يشبه أبوه. ووقع مارد بالفخ. وقبضوا عليه. وبعدها أخذوا أزاد سي للمستشفى. ورأى شخصا يشبه ابنه الذي لم يكن يعرفه في ذلك الوقت يسحب الدم من الهنود. فقال له أزاد سي: لو لم أكن مربوطا كنت انتقمت منك. فداني قال له: ما رأيك في مواجهة بعضكم أمام الناس؟ فوافق أزاد سي وذهب. بعدما ذهب أزال الشخص الذي كان يسحب الدم من الهنود قناعا يشبه وجه مارد. وذلك للإيقاع بين أزاد سي وابنه مارد. وداني ذهب عند مارد. وقال له أنه بالغد سوف تقابل أباك وستظلون تضربون في بعضكم لغاية قتل أحدكم الآخر. ومارد رفض وظلوا يعذبونه ومع ذلك ظل رافضا. وهاري قال لداني: ماذا سنفعل؟ فمارد يرفض مواجهة أباه. وداني رأى روبي في المرآة تنصت عليهم. فجاءته فكرة. فقال لهاري: سنضع قناعا على سيمون يشبه أبو مارد. وطبعا مارد لن يرضى أن يقتله لأنه سيظن أنه أباه. وبذلك سيمون سيقتله. وروبي ذهبت وأخبرت مارد بأن الذي سيواجهه ليس أبوه. وأنهم سيضعون قناعا على سيمون يشبه شكل أباه. وعند خروج روبي، وجدت داني ينتظرها وقال لها: خطتي نجحت. غدا أزاد سي الحقيقي هو الذي سيحارب مارد. وطلع أزاد سي حلبة المصارعة والهنود كانت تهتف باسمه. وخرج مارد وربطوهم بالسلاسل. وبدأت المواجهة بينهم. وظل يتعاركون ومارد كان يظن أن سيمون هو الذي يحاربه مرتديا قناعا يشبه وجه أبيه. ولما وقع سيف مارد استغرب من أبيه يقول له: خذه. لأنه لا يستطيع قتل شخص دون سلاح. وبدأت المعركة من جديد. وكان سيقتله أزاد سي فمسك مارد السلاح بيده. فسأله أزاد سي عن إحساسه وهو يتألم. فرد عليه مارد وقال له: الرجل الحقيقي لا يحس بالألم. وانفتح قميص مارد. فرأى مكتوب على صدره اسم مارد الذي كتبه بالسكين عندما كان رضيعا. فعرف أنه ابنه. مارد أيضا أسقط سيف أزاد سي وقال له نفس الكلام أنه لا يستطيع قتل شخص دون سلاح. وأزاد سي كان غضبا على ابنه. وقال له: أنا رأيتك تسحب الدم من الهنود. ومارد قال له: البريطانيين موهوبين في وضع القناع. أنا متأكد أن شخصا غيري كان يضع قناعا يشبهني. فأصاب مارد وجه أزاد سي بالسيف فخرج منه الدم. فعرف أنه أبوه الحقيقي. لأنه لو كان قناع كان سينقطع. فقال له أزاد سي: أنا أبوك الحقيقي. دعنا مستمرين في القتال لكي لا ينتبهوا. فقال له مارد: يستحيل أن أرفع عليك السلاح. ورفع أزاد سي للأعلى وقتل داير ونزل. وبدأوا بقتل العساكر وهربوا. وجاء الحصان بادل وركبوا عليه. لكن سيمون أصابهم بالدبابة فوقعوا. ورمى عليهم قنبلتين. فرموهم داخل الدبابة فانفجرت. وبادل ذهب عند روبي. وفكها من الحبل وهربها. والحارس وهاري قبضوا على أم مارد وهيلينا وربطوهم في الدبابات. وخرجوا بهم. ومارد جاء من وراء الحارس وبدأ يضربه وربطه. وأزاد سي ذهب عند هاري وظل يضربه. حتى هرب واختبأ منه. وفكوا أم مارد وهيلينا وقفزوا من الدبابات. والحارس انصدم بالشجرة ومات. وهاري نزل بالدبابة في البحيرة الطينية. وداني جاء بالدبابة وأطلق النار على أزاد سي. لكن هيلينا تلقت لإطلاق النار وأصيبت مكانه وماتت. وأخذت روبي حبلا ورمته على داني وسحبته. لكن داني استطاع قطع الحبل. وعندما رجعت له قام بإسقاطها من فوق الحصان.
وقبل ركوبه الدبابة. الكلب موتي أخذ نارا ووضعها تحت الدبابة فانفجرت، فطار موتي بعيدا، وداني أخذ روبي وهرب. ومارك ذهب عند الكلب موتي وقال له أن يتبعهم، وراح عند الحصان بادل وأنهضه وركب عليه ولحق داني. ولما كان داني وروبي يمر من على الجسر ظن الحارس أنه مارك، فأطلق عليه النار، فطلع داني وقتل الحارس بخشبة. وبدأ مارك بالمشاجرة مع داني وظل يضربه وأمسكه ورماه بالبحيرة الطينية، وظل ينظر إليه إلى أن غرق. وتجوز هو وروبي وانتهى نظام العبودية بالهند. لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس والإعجاب ليصلك كل ما هو جديد.